السلام عليكم. اليوم غنبداو فيديو جديد، غنصايبو واحد الجدول بال HTML و CSS. اول حاجة نمشيو نصايبو واحد ال dossier غنسموه table of time. غندخلو ال VS Code، غنصايبو واحد الملف index.html، غنديرو العنوان ديال هاد الصفحة table of time في title. اول حاجة نصايبو هو واحد div نسموه، نديرو ليه class container، كنديرو نقطة container، كنديرو entrée، كيطلع لينا div ال class ديالو container. نصايبو ال table، من بعد نديرو t head، نديرو th مضروبة في خمسة المرات. هاد الاولى غنخلوها خاويه، الثانية والثالثة والرابعة والخامسة غنديرو فيهم السوايع ديال الوقت من 8:30 ل10:30، الثانية من 10:30 ل12:30، والرابعة من 2:30 ل4:30، والخامسة من 4:30 ل6:30. الأولى كما قلت نخليها خاوية، دابا نكتبو فيها خاوية. غنمشيو نصايب واحد t body. كما قلنا ان ال table كيتكون من t head و t body. t head هو الراس ديال هذا الجدول، وال t body هو الجسم ديال هذا الجدول. t body كيتكون من t row، من واحد السطور table rows، وكل tr. دابا كاع نفتحو open، نديرو live server باش نشوفو النتيجه. كما كتشوفوا دابا ما كاين حتى شي جدول، مجرد سطر دابا، ولكن من بعد يبان الجدول. قلنا t body كيتكون من t table rows tr، وكل tr فيه td اللي هي table data. غنديرو خمسة من table data، يعني غدير td مضروبة في خمسة. غنديرو في الاول Monday اللي هي اثنين، غنعاودو نفس العملية بالنسبة للأيام الأخرين. غنشد هاد tds ولا من tr ونديرو ليهم copier coller سبعة المرات. غنحاولو نصايبو هاد الجدول اللي كاين في هاد الصفحة ديال ال HTML. دابا ما كنشوفو والو بأن الصفحة كاملة خاوية بيضة. غنجيو غنديرو border نعطوه واحد باش يعطينا هاد الشكل. من بعد الا بغيت شي خانة في الجدول تاخد جوج مربعات افقيا، كندير colspan، كنعطيها الرقم ديال الخانات اللي تاخد. الا بغينا تاخد جوج كندير colspan تساوي جوج. الا بغيناه عموديا كنديرو ال rowspan وكنعطوه الرقم اللي بغينا. نمسح دوك ال td اللي زايدين بما اننا درنا colspan كيساوي جوج وكيساوي ربعة. هنايا غنصايب واحد ال CSS ونلصقها مع ال HTML ديالنا. اول حاجة غنمشيو نشدو ال font اللي خدمت به هنايا في الجدول. كاين font ديال جوجل، غتدخل ل Google Fonts، غتمشي لهاد البلاصة، غتختار هاد ال font ديال New Amsterdam، غتمشي دير embed وتختار ال import في CSS. ال link كنحطوه في ال HTML الا كنا بغينا نخدمو في ال HTML، ولكن حنا بغينا نخدمو بالطريقة اللي مزيانه، ان امبورتو ال font في ال CSS. غنشدو هاد الكود غنكوبيه، غنمشي نحطو في اول سطر في الصفحة ديال CSS. التعليق اللي درت importing Google Fonts اللي كتعني زعما جبت هاد ال font من جوجل، غير واش نفهم اش درت. تاني حاجة كندير نجمه، كنفتح الاقواس، بما ان العناصر ال tags اللي كاينين في ال HTML كيكونوا عندهم واحد standard values، ندير النجمة اللي كتعني تسيليكسيوني كلشي، كل les tags، كل العناصر، ونعطيهم في ال margin وال padding صفر، يعني بلا ما يزيدوني شي قيم ما بغيتهمش انا. من بعد نزيد داكشي اللي بغيت انا. ندير body، نفتح لاقواس، غنختار background، غنخدم بتقنية linear gradient اللي يمكن ليا ندير ثلاثة الالوان في background وحده. كدير linear gradient 90 degree، كتختار RGBA اللي هو ال RGB نفسه، ولكن شوف في واحد في العنصر الرابع هي ديال ال opacity. كتخليني الشفافيه. العنصر في الصفحة مع justify. والكود ديال ال color center. وال pourcentage ديال شحال يكون شاد في ال background. من بعد واحد ال margin 10%. هادشي كامل واش يتسونطرا ليا في وسط الصفحه. غندير background بيضاء لل table. نعطي داك الخانة الاولى اللي خاوية نعطيها class سميتو blank اللي كتعني خاوي. غندير لها واحد ال color مختلف ونمشي للخانات الاخرين اللي خاويين في التوقيت، غنعطيهم ال class empty اللي كتعني خاوي حتى هي، وندير لهم background color بالرمادي. غنمشي لل th نعطيهم background color وردي مفتوح. بما انني بغيت نلون الخانات ديال الايام، كل td ديال الايام نعطيه class سميتو days. واش نمشي لل CSS نعيط على دوك ال class ونعطيهم background color باللون اللي بغيت، كما هنا اختاريت ال orange. الا بغيت نكبر الحرف الاول من كل الكلمات في الجدول غندير text transform نعطي capitalize، ولا بغيت نكبر الحروف كاملين غندير upper case. بغيت انا النص يكون في الوسط ديال داك l'espace غندير text align نختار center. بما اننا شارجينا داك ال New Amsterdam ال font من جوجل، الا بغيت نخدمو كندير font family، كنرجع للصفحه ديال جوجل كنكوبي الكود ديال ال font family كنحطوه في ال table في ال class ديال ال table في CSS. نزيد واحد ال border اللي هو واحد الاطار، ندير الحجم ديالو 2 pixels، نعطيه solid يعني عامر، ونختار اللون اللي بغيت. هنا نختار اسود اللي الكود ديالو هو #111. نختار font size 20 pixels الحجم ديال الحروف. وبالنسبة لل th وال td غنعطيهم واحد ال margin 50% و padding 10 pixels في الفوق والتحت و20 pixels من اليمين واليسار. غنرجع لل td غنعطيها واحد ال border 1 pixel solid #111، وندير واحد ال effect ديال ال hover فيما حركت la souris من فوق هاد الخانات غيتبدل ال color ديال الكلمات اللي في وسطهم وحتى ال background color ديالهم. كنجي كندير td جوج نقاط hover جوج نقاط not، كنفتح الاقواس كندير نقطة days ولا نقطة empty. هاد not كنقول ليها td اللي فيهم هاد not ما يشملهمش هاد التاثير، ولكن ال tds العاديين يشملهم هاد التاثير. هاد ال hover كتخدم الا حركت la souris فوق هاد الخانات.